قسوتهم، لأنه فصل المدرس اللي عم بقف بصفة أو اللي عم بحس المدرس هو المتعلم الوحيد اللي عم بحس بألم الشعب وبعذاب الشعب، وعم بحس بالناس اللي هدول عم يفصلوهم مشان يكتبوا أي حركة تقدمية للشباب، إنهم يضلوا مدجنين.